الشاعر الكردي القدير فرهاد عجمو. خزي دنيا خزي دنيا تم دنيا با جبن آخي راستي رابا جنودي سا وكي بريد شاهي لدل وبيدابا. ولد الشاعر الكردي فرهاد عجمو عام 1960 في مدينة قامشلو بكردستان سوريا. بدأ مسيرته في مجال الشعر منذ صباه، أصدر خلالها عدة دواوين شعرية. يعد أحد أهم شعراء الكرد المعاصرين الذين خدموا الشعر والأدب الكردي على امتداد 4 عقود من العمل والإبداع. عرف الراحل منذ بداية شبابه بعزفه على أكثر من آلة وترية، وقد انعكس هذا الولع بالموسيقى على قصيدته الكلاسيكية التي كتبها قبله من الشعراء الذين كانوا حريصين على عنصر الموسيقى في إبداعاتهم. كتب الراحل فرهاد عجمو قصائده باللغتين الكردية والعربية، وكتب لقامشلو وللحب والجمال والمرأة والأطفال والطفولة والسياسة والأخلاق والدين. حصد الشاعر فرهاد عجمو جوائز كثيرة في مجال الشعر، في مقدمتها جائزة الشاعر الكردي جقرخوين للإبداع الشعري عام 2013. أبيناتا هجر جيان ببدريا أبيناتا بمن بيلا هجر فيان ببطنبور أبيناتا لسرتيلا هجر بهار بن آخ ببا أبيناتا خاشو قيلا دنف هنجي ايشو خونا اذين دارم من نهيلا. غنى قصائده كبار الفنانين الكرد من أمثال الفنان الكردستاني الراحل محمد شيخو، وكلا من الفنانين شيدا، روني جان، بهاء شيخو وصفقان أوركيش وغيرهم. انخرط في المظاهرات الشعبية في مدينة قامشلو منذ بداية الثورة السورية. أدرج اسمه في قوائم المطلوبين والملاحقين من قبل أمن النظام السوري. منع من السفر للمعالجة في دمشق في ظل الحصار المفروض على مدينة قامشلو آنذاك بحسب ما أكدته مصادر محلية مطلعة. رحل الشاعر والمهندس الكردي فرهاد عجمو في 8 من شهر حزيران يونيو عام 2017 عن عمر ناهز 57 عاماً بعد صراع مع مرض عضال. وري جثمانه الثرى في مقبرة حي الهلالية في مدينة قامشلو بكردستان سوريا. جشير مدقجاه لي بمرض مراد كاني بوري من كاهردو أبرو كاني كندين لسر ليفن رو كاني جواني تفبو بيتو دو قالو هرنينك دبي جافبو